السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. اليوم ان شاء الله جبت لكم قضيان رمضان، كاين اللي حطيته هنا وكاين اللي في الارض. دوك نوري لكم هكا تاخذوا افكار et en même temps تستمتعوا. حنا على بالكم باللي نحبوا بزاف هاد الفيديوهات، surtout نستمتعوا بهم كي نكونوا نشوفوا وناخذوا افكار. هذه وشرات هذه وشرات. بصح انا قبل ما ندير هاد la vidéo شاورتكم في الفيديو اللي قبل هذا اللي درت لكم فيه جولة في الديكور تاعنا تاع الصالون، ودرنا تزيين رمضان هكا خفيف كان شابه. وشكرا على التعليقات تاعكم، les likes تاعكم، يعني top. ان شاء الله كل وحده ربي يعطيها حتى يرضيها. قبل هذه نقولوا اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين، وتمم بالخير ان شاء الله. نبداو. Alors شرينا البنات، عبالكم باللي papier essuie-tout تسحقوه بزاف في رمضان، donc شرينا directement وحده هكا كبيرة تاع 6 هكذا، هادو تحتاجوهم. donc au lieu باش تشري بالوحدة اشري directement وحده هكا تشد لك على باش تحطي البوراك تنشفي البطاطا et tout، بزاف تسحقوهم. سمانه تانيك الاولى شرينا بلاطو بيض، عبالكم باللي نحتاجو بزاف البيض في ال début، surtout هو البيض بزاف في les salades et tout. donc plateau بيض على جهة. ال thon نحتاجوه بزاف، donc دينا زوج هكذا تاع طوماط، حنا نشرو هاد la marque البنات، وحده l'huile هكذا. شرينا هاد الشوكولا هادي تاع المرجان، هادي بنينه البنات اللي حابين يشروها ولا نسا، بنينه هذه تاع المرجان. ال maïs الشلاضه et tout دينا زوج هكذا. هنا هذه la vinaigrette هذه شرينا، هذه الكاتشوب خدينا واحد، المايونيز اللي نستعملوها بكثرة et surtout انا عاشقه المايونيز، donc خدينا زوج كبار هكذا. voilà نزيدو نجو هنا هادو تاع ال flan كامل الاخر. ونبداو بلاتاي. شرينا هادي، قولوا لنا في les commentaires la marque تاع لاتاي المليحه، كتبوا لنا في les commentaires une marque مليحة تاع لاتاي. هذا ال flan عندنا هذا شرينا واحد زوج. دوكا ال flan كل وحده وال goût اللي تحبوه في رمضان، حنا بزاف vanille هكذا 4 بوايط et chocolat. Alors تانيك flan vanille شرينا تانيك هاد la marque، وهذا تانيك caramélisé بالكراميل. شرينا وحده هكذا كبيرة، هذا حليب بودره. ال café القهوة شرينا وحده هادي، حنا شرينا تاع اغوما. شنو هي القهوة المفضلة لكم نتوما؟ على بالكم باللي في رمضان بزاف يعني الاشهارات تاع القهوة وكامل، كتبوا لي نتوما شنو هي القهوة اللي تعجبكم. حنا دينا هذه اغوما. وحده خميره كيميائية، flan caramel جبنا زوج. علاش ال flan بزاف في رمضان البنات؟ فهمونا هذه في les commentaires. هذا sachet نحي لكم هكذا. دينا vermicelle تاع غاريدو. هنا البنات les épices خدينا كامل انواع les épices، goût بوراك، هذا ثاني كركم. المهم كامل خدينا شوية شوية شوية. و les épices شروهم خير يعني من عند العشاب، كونوا مرحيين كامل. هذا السانوج، قرفه، فلفل حار، هذا عود تاني تاع القرفه، هذا الهيل، وهذه النجمة هذه. donc les épices هاهم خدينا كاع شوية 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 شوية. شرينا تاني كلفريك تاع الميزان. هادو البنات هادو تاع الحلو، كيما على بالكم حنايا الحلو نديرو ديما في اول يوم تاع رمضان، et après وراها ناكل خطره تجبدي شوية وتحطي. الحاجة الاولى اللي شريناها هذه العينة. شرينا شوية تانيك اللوز، شرينا الزبيب، شرينا المشماش، وشرينا الكيوي والاناناس. هذه ان شاء الله باش نديرو الحلو. البنات الحليب شرينا زوج فردوات هكذايا تاع كونديا تاع 6، ها هم زوج هكذا، هذا الاول وهذا ال deuxième. نزيدو التمر، ها هي البنات التمر. وهنا شينا غير هكا زوج صغار كاشير و pâté، شينا هاد الزوج. الزيت البنات شرينا زوج هكا تاع صافية تاع 2 لتر، ها هو، وهادي ال deuxième. هاد الفخوماج هذا تاع اللي نديرو به البوراك، هي كامل على بالكم بلي دوك في رمضان البوراك يحب بزاف ال fromage، donc كامل راكو حتشرو هادو هكا اللي يجو طوال. انا ننصحكم بهاد la marque تاع والد البنات، ديروا عليه capture d'écran، شحال بنين يا البنات، بنين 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 فوق ما تخيلوا. هذا تاع والد، ديروا capture d'écran. اللي مازال ما شراتش تشري هاد la marque تاع والد، تسييها وتجي تكتب لي هنا في les commentaires البنه تاعها. الارز شرينا هذا تاع بسمتي واحد. شرينا هاد la boîte البنات fromage à tartiner هكذا تانيك واحد. حنا généralement ال fromage غير للبوراك، هذا ما كان. شرينا وحده crème fraîche، قرعه خل، قرعه مزهر، fromage mozzarella، la crème fraîche زدنا تانيك هادي، زدنا زوج هكذا. les crèmes fraîches نستعملوهم بزاف في رمضان، السمانه الاولى ولا من بعد ساهل. شرينا خل التفاح، شرينا القرعة هادي الصغيرة ماشي الكبيرة. البنات السكر دينا هكا تاع 1 كيلو، دينا زوج، ها زوج هكذا. ال flan ولا les tartes ولا ان شاء الله نسي نبارطاجي معكم وصفات اذا كنا ملحيين. Alors العسيله، وحده عسيله. شرينا تاني مارغرين تاع ميدينا هذه تاع 500 غرام، بواطه طوماطيش مرحيه هذه تاع زهره، وحده ملح، هذه تاني deuxième boîte. زدنا خدينا واحد papier cuisson، papier aluminium et papier transparent، هادو ثلاثة دينا تاع 30 متر et 50 متر 10 متر على حسب انتي واش تحتاجي اللي تكونسوميه بزاف. وبلا ما نساو البنات رمضان ماشي غير الاكل، حتى الماعن يكثروا بزاف في رمضان اذا روماركيتو، donc تحتاجي بزاف les savons et tout هادوما. donc زدنا شرينا هذا bon واحد معطر الجو كان خاصنا، زدنا جبنا واحد، جبنا هذا هاد la marque خزامة، جبنا وحده l'eau de javel، وجبنا وحده كبيرة هذه تاع بريل ايزيس، جبنا الكبيرة كامل. كاع على بالكم باللي الماعن في رمضان يخرجوا في قبل الفطور، كي تكوني طيبة من الفطور في السهرة في السحور. جبنا تانيك واحد savon تاع les mains، جبنا واحد سيدو هذا anti-taches، هادو les sachets كبار هادوما، bon هادو تاع sanitaire. زدنا البنات هذا تاع امير كلين، جبنا تاع 2 لتر gel javel، هاهو une boîte تاع coton-tige، وحده dentifrice شرينا هادي extra. ونجوزو دوك الان لاخر حاجة واللي هما المخللات. Alors جبنا هنايا الزيتون هذا المرقد هاهو الخضر، جبنا الزيتون هذا المقطع، هذا الزيتون الكحل، وجبنا les cornichons تانيك. Voilà البنات، وزدنا bien sûr des fardeaux تاع الماء وشوية سميد، هادوما اللي كانوا خاصين. وهذا هو القضيان تاعنا، شاركتو معاكم تاع السمانه الاولى واش كان خاص. ان شاء الله ربي يدخل علينا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. نقول لكم هذه هي الفيديو تاع اليوم، اذا استمتعتوا ديري like و j'aime، ونقول لكم استناو الفيديوهات القادمة تكون اجمل واروع اذا كنا من الاحياء. سلام حبوباتي. مؤسسة كنوز ميرانيا فتحت دورة اليوتيوب. نعطيكم البرنامج باختصار شديد هكا باش تعرفوا اللي حبت تسجل ولا حب يسجل واش راح يلقى باختصار داخل هذه الدورة. أول شيء الطريقة الصحيحة لإنشاء قناة على اليوتيوب من الصفر، الطريقة الصحيحة لاختيار المحتوى المناسب لك، طريقة ضبط كل إعدادات قناتك على حسب المحتوى الخاص بك، طريقة إثبات ملكية قناتك وحمايتها من السرقة أي التهكير، طريقة وضع حقوق طبع ونشر على فيديوهاتك وقناتك، طريقة استهداف الجمهور الصح المناسب لك، طريقة عمل مونتاج احترافي لفيديوهاتك، طريقة تصدر محركات البحث SEO اليوتيوب أهم شيء، طريقة الترويج لفيديوهاتك مجانا لزيادة المتابعين والمشاهدات، السر وراء تحقيق شروط اليوتيوب 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة في ظرف وجيز جدا جدا جدا، طريقة تقديم قناتك للمراجعة بامتياز وضمان قبولها لتحقيق الربح منها، كيف تتحصل على أموالك من اليوتيوب هنا في بلدك، كل إجراءات حساب الأدسنس خطوة بخطوة مدققة، طريقة تصميم الصور باحترافية تامة، أسرار زيادة المتابعين والمشاهدات بشكل دائم، دعم خاص مجاني لقناتك من عندنا عندما تكتمل الدورة. الدورة تقام على تطبيق التليجرام أي أونلاين عن بعد. للتسجيل ارسل فقط رسالة نصية إلى الفايبر أو الواتساب التالي: أريد التسجيل في دورة اليوتيوب. وإذا كنت مقيم خارج الوطن اكتب فقط أنا خارج الوطن. شكرا وألف مرحبا بالمهتمين.